السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله النهاردة هرسم معاكم جوهرة. انا امبارح عملتها رسمة وقلت ان شاء الله النهاردة نتعلمها مع بعض نرسمها ازاي. انا عملت معايا هنا زي مستطيل، هعمل مستطيل. طبعا كلنا عارفين نعمل مستطيل ازاي. كده انا عملت المستطيل وهبتدي اجيب زي مثلث من تحت كده، هي سهلة جدا. وابتدي اجيب مثلثات من جوه المستطيل دوت زي سبعات في تمانيات كده. انا قلت اعملها معاكم واحده واحده واوريلكم انا عملته ازاي. كده انا عملت المستطيل سبعات في تمانية زي مثلثات كده، وهبتدي اجيب برضو من جوه المثلث دوت شرك كده اقفل بها المثلث. دي كانت الماسة معايا. قولوا لي ايه رايكم برضو في التعليقات. ممكن برضو لو انا حابه ارسمها كده، انا حبيت ارسمها على ايد، قلت عشان اوريها لكم برضو بتبقى ازاي على الايد، بتبقى شكلها جميل جدا. كده انا عملت لها المزيكا ديت وعملت لها النقط دي. انا عامله هنا المزيكا اللي هي الحلزوني دي. هبتدي اجيب هنا دايره حلزوني، طبعا انا كنت موريها لكم في فيديو قبل كده اهي كده. انا جبتها وابتدي اطلع بشرطه فوق كده زي واحد، اخدها بلفه وانزل لتحت واعمل نقطه. هي مش معموله حلوه قوي عشان بنتي صباحها صغنون خالص فمش عارفه اتملك فيه. وهبتدي برضو اعمل معاكم رسم العصافير، مثلا ما اكون قاعده على غصن شجره، يعني على شجره مثلا او ورقه شجر اللي هي العصايه بتاعت الشجر دي. هنا انا بجيب، انا هعمل عصفورتين مع بعض. هنا جبت دايره وهعمل زي تحتها زي رقم واحد كده، وهبتدي اجيب بقى الغصن من تحت كده، وهعمل الناحيه التانية نفس الشكل كده. هعمل برضو دايره كده وتحتها زي رقم واحد كده. انا بوريكم بس البدايه ازاي عشان هتبقى سهله معاكم بعد كده في الرسم. ببتدي اجيب هنا السن بتاع يعني زي البوز بتاع العصفوره كده. احنا عملنا الراس، هجيب هنا نص دايره كده، دي كانها البطن بتاعت العصفوره. وبرضو العصفوره التانية نفس الكلام لكنهم باصين لبعض. وهبتدي اجيب تحت كده زي شرطتين كده كأنه الديل بتاعها، والناحية التانية برضو هعمل نفس الكلام. ايه رأيكم كده عصفورتين كأنهم باصين لبعض. واعمل هنا فرع الشجرة كده كأنهم واقفين على غصن شجرة، وهعمل برضو قلب ما بينهم كده، يعني عصفورتين حبيبة تبقى شكلها جميل قوي برضو في الرسم. وهعمل هنا برضو غصن الشجرة كده، دي حسب بقى ما تحبي تشكليها، عايزة تعمليها لوحدها كده برضو براحتك، بس هي تبقى اشيك على غصن الشجرة ديت. وهبتدي هنا برضو ارسم معاكم الحمام. هرسم يعني كام حمامة كده، حمامتين كده. دي هرسم حمامة طايرة بالجنب. هبتدي برضو اعمل زي شرطة كده بميلة شوية، وهعمل هنا الراس بتاعتها، وهنا النص دايرة ديت اللي هي البطن، واقفل. ده كله الرسومات المقفولة. انا ممكن اعملها مع ديت كده معاكم اللي هي المفتوحة، بس انا بعمل المقفولة عشان هو بيبقى اسهل في الرسم من المفتوح. وده البوز بتاعها، بقها يعني. وابتدي اعمل زي غصن كده ورقة شجرة من فوق، ده الجناح بتاعها وهي طايرة. وعمل سنة بسيطة كده من تحت كأنها الرجل. قوليلي برضو ايه رأيكم. دي حمامة طايرة بالجنب كده. وهبتدي انا اعمل حمامة طايرة بس بظهرها مثلا كأن ظهرها هو اللي باين. هبتدي اعمل برضو زي اللي عملتها تحت كده عصاية وفيها دايرة. وهبتدي الف في نص دايرة من هنا ونص دايرة من هنا عشان هي باينة بظهرها. وابتدي اعمل الجناحات بتاعتها. طبعا هنا جربتها زي غصن شجر مش هتنفع، لازم اعملها زي مستطيل كده بس بميلة شوية. انا جربتها معاكم غصن الشجر هنا وهنا بمستطيلة، بس هي مستطيلة كده هي دي الاصل يعني بتاعها. مش دي كأنها حمامة طايرة بظهرها.
يعني كأنها طايرة من فوق. احنا يعني هي دي حمامة اكن ده ظهرها، مش هي طايرة بظهرها، عشان محدش بس يفهم ان انا بقوله غلط. وهعمل هنا معاكم واحدة تاني، بس ديت بقى بجنب، وهيكون جناحاتها الاتنين هيكونوا باينين معايا، بس برضو هتبقى مقفولة. انا هبتدي اعمل سنين كده، ده كأن جناحاتها الاتنين، وهعمل برضو نفس الراس ونفس نص الدايرة، وهبتدي اقفل كل اللي انا عملته دوت. برضو قولولي رأيكم، لو في حاجة مش عاجباكم في اللي انا بنزلها برضو قولولي، برضو احسن او كده احسن الرسم. عملت الرجلين بتوعها دي كأنها طايرة برضو بالجنب كده، وعملت لها السن بتاعها البوز، بس كأن جناحاتها الاتنين باينين. انا كتبت اسم بنتي عشان عماله تقولي اكتبي لي اسمي فانا كتبت لها، قلت افرحها بيه. هي الحنه كلها مش هتختم اصلا ولا هتطبع على ايديها، فقلت اكتبه لها كده عشان عماله تقولي اكتبي لي اسمي يا ماما، فقلت اكتبه لها افرحها وخلاص. قولوا لي رايكم في رسم النهارده. انا حاولت هنا اعمل الايموشن اللي هو بيبقى على الفيس والواتس والحاجات دي، قلت اجربه كده اشوف هعرف اعمله ولا لا. بس انا ان شاء الله هبقى انزله لكم برضو الايموجي ده بيتعمل ازاي، بس انا قلت اجرب كده واحده اشوف هتعمل معايا ايه الاول. حبيت اعمل الايموجي اللي هو بيدي بوسه بقلبي دوت، فقلت هشوف هيبقى عامل ازاي. طبعا عملت العين والغمزه، دي الغمزه اللي انا بعملها دي، وجنبها الناحيه التانية العين، واللي انا بعمله دلوقتي ده القلب، وده هيبقى البق بتاعها. قولوا لي ايه رايكم. انا هي مش باينه اصلا، فانا قلت اجرب كده في الرسم، هي مش باينه. بس قولوا لي ايه رايكم في الجوهره والمزيكا والموسيقى. يا رب يكون رسمة النهاردة عجبتكم. انا ده رسمته امبارح، بس انا قلت اوريكم انا رسمته ازاي، ولو في حاجة انا مش عاجباكم فيها قولوا لي برضو احسن منها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.